السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بيكم في فيديو جديد. الفيديو بتاعنا النهاردة عن المرتبة الصحية أو المرتبة الموفرة والصحية، اللي هي بديل المراتب السوست. ناس طبعا اللي بتشتري المراتب السوست عارفة ان هي بيبقى ليها مثلا أقصى حاجة على ما أظن 10 سنين وبتبتدي مشاكلها تظهر. بالنسبة ده للمراتب اللي هي نضيفة شوية. بالنسبة للمراتب الرخيصة طبعا بتقعد كام سنة ومع السلامة، فمش معمرة. بالنسبة بقى للمرتبة اللي هي بديل السوست اللي احنا هنتكلم عنها النهاردة، المرتبة دي بفضل الله يعني احنا عملناها اول حاجة عندنا في بيتنا، وبعد كده لما عرضناها في الفيديوهات الناس بفضل الله بدأت تطلبها. فانا هكلمكم النهاردة عنها وهوصف لكم وهشرح لكم هي بتبقى معمولة من ايه. تمام، زي ما انتم شايفين كده المرتبة اللي انتم شايفينها دي ده سفنج ريبوند او سفنج مطبوخ او سفنج مضغوط، عشان الناس اللي بتبقى عارفاها بمسميات مختلفة. كثافة كام؟ ده كثافة 90. ده السفنج اللي هو ضغطه عالي، سفنج ضغط عالي كثافة 90. تمام، اللوح دوت او المرتبة ديت بتيجي بالطلب من المصنع، وبتيجي بالارتفاع اللي العميل عايزها. في حد بيبقى عايز المرتبة ارتفاعها 25، في بيبقى عايز 30، في بيبقى عايز اعلى، وفي بيبقى عايز اقل. طيب انا هجيب من المصنع 25 كده زي ما العميل عايز؟ لا، بجيبها اقل شوية لان لسه بيتعمل عليها حاجات تانية. ايه هي الحاجات التانية ديت؟ عندي ديت اول حاجة سفنج 4 سنتي. شايفين سفنج 4 سنتي زي ده؟ بجيب لوحين سفنج زي دوت بمقاس المرتبة، بحط لوح فوق ولوح تحت، واحد قدام وواحد ورا. تمام، بلزقهم عليها بالكلة السايلة، وبعد كده بجيب الفايبر الرول زي ده وبلف بيه المرتبة كلها. زي ايه؟ هوريكم مثل. يبقى زي كده مثلا، ادي طبقة الفايبر بيبقى ملفوف كده زي ما انتم شايفين. ادي فايبر وادي لوح السفنج الاربعة اللي انا قلت عليه، وده المرتبة الريبوند. بدل ديت هتبقى المرتبة الريبوند، وتحت هنا برضه هيبقى في واحدة زي دي تحت هنا، وبعد كده طبقة الفايبر الاخرانية. يبقى المرتبة بتاعتنا الريبوند، وفوقيها لوح 4 سنتي وتحتيها لوح 4 سنتي وملفوفين كلهم بالفايبر رول. بعد كده بجيب العبك بتاعي او الدمور زي ما الناس بتسميه، بلف بيه بقى المرتبة كلها بالسفنج الاربعة كلها على بعضها كده، بلفها بالعبك وبغلفها، عشان العبك دوت اولا بيحافظ لي على السفنج ما يفرولش مني او كده، ويديله عمر اطول. وطبعا انا عندي السفنج بتاعي ده ما شاء الله يعني عمره الى ما شاء الله. فبعد ما بلف بالعبك دوت، عبك ده كمان عشان لو عايزه اغسل الكسوه بتاعتي يبقى ده السفنج متحافظ عليه كده، واخلع الكسوه بتاعتي اغسلها والبس تبقى الحاجه نظيفه وزي ما انتم شايفين كده. تمام، طبعا ده شغل تاني، انما احنا بنتكلم على المرتبه دي بس، انا بوريكم مثال هنا. اخر حاجه بقى الكسوه الخارجيه اللي هي القماش. بجيب بقى القماش اللي انا عايزاه، فيفضل ان هو طبعا يكون على قطن او كتان على قطن، عشان طبعا دي هيتنام عليها، هيبقى فوقيها ملايه وكل حاجه، بس يفضل ان هي برضو عشان ما تحررش او كده. القماش اللي هو بيبقى فيه بلوستر او كده بيحرر، فيفضل ان انا اجيب قطن او كتان على قطن. بعمل الكسوة بتبقى متخيطة وش وظهر، وبيبقى فيها سوستة. السوستة بتبقى اخده من اول هنا، وباخدها داير ما يدور لحد تحت هنا. ماشي، بيبقى السور دوت هو اللي سليم من غير سوستة، والسوستة بتبقى اخده داير ما يدور لحد تحت هنا. ليه الكلام دوت؟ عشان افتح السوستة دي كلها واشيل الكسوة بتاعتي واخلع المرتبة بمنتهى السهولة، اخلع الكسوة بمنتهى السهولة واغسلها وارجع تاني البسها، ما تغلبنيش ولا تتعبني ولا الكلام اللي بنعاني منه دوت. تمام، ودي بقى المرتبة الصحية او الموفرة. احنا لو سألنا على المراتب السوست، اقل مرتبة عشان اقول عليها مرتبة نظيفة سوست نظيفة يعني هتبقى مثلا 5000 وطالع. اللي عايز يعرف السعر يتواصل معانا على الواتس وهيعرف الاسعار ان شاء الله، لكن عايزه اقول ان هي تقريبا مش هتعدي 3000،
هتبقى اقل من كده برضو بياما. فمش هتكلم كتير في السعر عشان لسه ما عنديش سعر مؤكد دلوقتي. السعر على الواتس بقى زوجي هو اللي بيرد على الاسعار، لان هو اللي بيتعامل في البضاعه وفي الخامات، وهو اللي بيشتري وهو اللي كده، فبيبقى عارف الاسعار اكتر كمان. فاتواصلوا معاه على الواتس، هسيب لكم الرقم في الوصف، ولو عرفت تسيبه على الشاشه هنا هسيبه. اتواصلوا معاه وهو هيقول لكم على الاسعار. طب المرتبه ديت ليه بنقول عليها مرتبه صحيه؟ مرتبه صحيه لان الدكاتره بتوصف للناس اللي هي تعبانه، اللي عندها غضروف، اللي عندها اي مشاكل في ظهرها، بتوصف لها المراتب ديت، لان هي بتبقى مراتب ناشفه وبتبقى مريحه للظهر. فاحنا بنعمل بقى ايه؟ بنعمل طبقه السفنج اللي فوق ديت وطبقه الفايبر عشان تبقى مريحه اكتر، واحنا نايمين عليها ما نحسش ان احنا نايمين على خشب. طبعا هي مش ناشفه لدرجه ان هي نقول عليها خشب، بس السفنج اللي هو اللوح اللي انا قلت عليه دوت والفايبر بيدوها تطريه كده، بيخليها جميله. طبعا والله انا يعني اول ما استعملناها عندنا في بيتنا، واول ما عملناها لينا احنا في بيتنا، فبسم الله ما شاء الله ممتازه يعني. وكده بقى اكون شرحت كل حاجه عن المرتبه الصحيه الموفره. يا رب ما اكونش نسيت حاجه، يا رب بس تقدروا مجهودنا وتعملوا لايك للفيديو ده وتشتركوا في القناه اول مره تزوروها. والسلام عليكم ورحمه الله.